جائزة أفضل لاعب كرة القدم في كيبيك بالديار الكندية هو المغربي محمد رضواني، لاعب كرة القدم الدرجة الأولى في المغرب. لعب في كل الأصناف بفريق المحمدية والنهضة السلطية، وأصبح نجما في مونريال، لاعب كرة القاعات، لاعب في وسط الميدان، أفضل لاعب كرة القدم في كيبيك. نجم كرة القدم المغربي محمد رضواني حصل على الكرة الذهبية، وهي جائزة أفضل رياضي في موسم 2004. متألق في بطولات، وأسس مدرسة لاعبي كرة القدم بروميير با، الخطوة الأولى. نحاور النجم الرياضي محمد رضواني بعد لحظات على أمواج إذاعة طنجة المتوسط. أهلا وسهلا بالبطل الرياضي المغربي الأستاذ محمد رضواني، المقيم في الديار الكندية وتحديدا في كيبيك. أهلا وسهلا، مرحبا بك على أمواج إذاعة طنجة المتوسط. السلام عليكم خويا. أهلا وسهلا، يا مرحبا يا مرحبا. الله يحفظك اخويا. الله يبارك فيك يا أخي. أنت نجم رياضي كرة القدم، عندك جائزة ذهبية، جائزة أفضل رياضي في موسم 2004 يعني، وعندك بصمات مهمة في خاصة في كرة القدم. يعني ماذا التحضير أولا من المرحلة ديال نقولوا اللي نسميوها الطفولة اللي قادتك إلى الرياضة ثم إلى ما سيأتي فيما بعد؟ وي خويا، أنا الحمد لله عندي تقريبا 18 سنة في كندا. 18 سنة؟ 18 سنة في كندا، والحمد لله مارست الرياضة ما يقرب. بدات البدايات ديالي من 13 عام، بديت في صغار اتحاد المحمدية، لعبت كاع الفئات ولعبت سينيور في اتحاد المحمدية، ومن بعد خداتني سطات النهضة السلطية، لعبت مع دوزيام ديفيزيون ولعبت مع بروميير ديفيزيون، ومن بعد التحقت بكندا وكنكمل المشوار ديالي في الاحتراف في كندا. الحمد لله من بعد 3 سنوات بديت كنحصد الحمد لله في الجهد اللي عملته من قبل، بديت كنحصد الثمار ديالو. ممتاز. بحيث دينا الشامبيونا، ديت لا كوب دو كيبيك دو فوا، ديت احسن لاعب في الكيبيك، لو جوور اكسيلون سيليونس، والكرة الذهبية لا ليغ، والكرة الذهبية بالفعل. لأن جات هذيك الكرة الذهبية، كيقول لك لكل مجتهد نصيب. صحيح. الحمد لله ما خيبناش الله، اشتغلنا وخدينا هذيك المكافأة، لأن صافي بليزير ملي كتكون كتخدم كيقول لك لا ريكومبونس، كتكون الدراري الصغار كيبغيو لا ريكومبونس، كيبغيو المكافأة. نعم. حيت هذيك كتعطيك تشجيع باش تبقى دائما كتجتهد ودائما كتخدم، باش الاستمراريه، باش تكون الاستمراريه في الحياه. نعم. لان اذا ما كانش المكافاه ما كتكونش الاستمراريه في الحياه. تماما. وشنو كتذكر يعني شي ذكريات اللي ما قدرتيش تنساها وانت في كره القدم المغربيه وفي الملاعب المغربيه، وانت اصلا مشيتي من هنا وانت نجم يعني معروف؟ نعم هذا سي نورمال، حيت ما يمكنش الانسان يكون في الفريق ديالو الدرجه الاولى بريمير ديفيزيون. بريمير ديفيزيون في النهضة السلطية، مع الاستاذ، مع المدرب ديالنا فخير، ولعبت مع الخيضر كذلك، المدرب سعيد الخيضر في دوزيام ديفيزيون. نعم. الحمد لله ملي كتكون، وانا ولد المحمدية، ولد المحمدية اللي لعبت كاع تقريبا كاع الفئات. الحمد لله ملي كتكون باين كتكون لعيب وكتكون كتجتهد وداك الشيء، سي نورمال كيجيو ناس كينقبوا عليك، كيشوفوك، كيعرفوك بانك مميز، كياخذوك من هذيك المدينه وكيديوك لمدينه اخرى. يعني ما يمكنش ماشي انا اللي درت الاختيار ديالي، ولكن ناس اخرين هما اللي داروا الاختيار، وانا تبعت هذاك الاختيار ديالهم، لانني كانت عندي الرغبه في التغيير، والرغبه باش، لان التغيير دائما الحياه مبنيه على التغيير. وغادي تولي فيما بعد
انك كتدرس هذه الماده، عندك اونيكول واحد المدرسه بروميير با، وعندك ايضا يعني تعليم وتكوين للناس في المجال ديال الايجابيات، السلوك الايجابي وغيره في كندا. غادي نتكلموا على هذا الموضوع هذا. كيفاش جاتك في مرحله الطفوله؟ واش كنتي كتحلم انك تكون رياضي بعد دراسه ابتدائيه والمراحل الاولى ديال التكوين؟ كيفاش مشيتي لكره القدم؟ هي الحياه كلها تجربه. صحيح. تجارب عباره عن بزاف ديال التجارب. كل ما هذاك الشيء اللي كتابسوربي مني كتكون باقي صغير وكتكبر به هو اللي كيعطيك الشخصيه ديالك في الاخير، كيعطيك النتيجه اللي كتكون عليها دابا الان. هي عباره عن بزاف ديال القرارات خديتيهم قبل من في الحياه ديالك من قبل. هي اللي كتعطيك هذيك النتيجه اللي هي دابا انا في الشخصيه ديالي ولا انت ولا اي واحد. الحمد لله انا في الكومبورتمون ديالي كنت دائما ايجابي من الصغر ديالي. نحب نعطي نصائح، نحب ننصح صحابي، نحب حتى انا حماتني الكره القدم، حماتني ما خلاتنيش نديكروشي الاشياء الخايبه، الخيرات. هي خلات اونكادراتني الكره الحمد لله حافظت عليك شريفه وحماتك شريفه. سيرتو كبرنا في واحد الميليو اللي فيه الفقر وفيه الاشياء الخايبه. يعني مني طحت في هذا الاكواريوم ديال الكره الحمد لله بقيت زوين. جميل. كاع الناس اللي كانوا الناس اللي زعما لي زامين اللي كانوا معايا وداك الشيء الحمد لله حتى هما رقاو بنفسهم بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه. وانا من الصغر ديالي يعني كنت ليدر صافو ديال مني كتكون ليدر، قائد، كتكون كابيتان ديكيب، فوالا كتكون قائد كره في المجال الرياضي. من الصغر والله العظيم. دائما كيعجبك انك تقود فريق، يعني نكون ماشي المميزات تاعي هي اللي كتعطيني ولي كاليتي ديالي ولا هذا الشيء شي حويجات كيكونوا فيك وشي حوايج كتخدم عليهم. ومنين جبتي هذه الصفه استاذ؟ منين جبتيها؟ هي لما كترجع الى الماضي لازم يكون واحد المجموعه يعني اللي خلاتك انك تاثر بها وتوصل. من هي هذه المجموعه؟ اسره؟ كلامك صحيح 100% اخي، كلامك صحيح 100%. لان شوف الام لعبت دور مهم عند الوالده ديالي. الام كانت عندها شخصيه قويه وكانت كانت يعني لما يلي باش الامور تبقى شاده ليكيليبر ديالها. واخا ما غاديش ننفيو الدور ديال الاب حتى هو كيعمل الدور ديالو، ولكن الام كانت عندها دور قوي، عندها لومبرانت كبيره في الحياه ديالي. ولكن حتى انا حاولت ناخذ شي شويه من الام ديالي باش اشتغل صغير. فهمتي يعني لدرجه ان الاطفال كيمشيو مع الوالدين ديالهم يسافروا، انا ما كنسافرش، انا كنمشي نشتغل باش نحاول نجمع الفلوس ديال الادوات العام الجاي. ممتاز. الحويجات هادو يعني هاد الحويجات هادو بقاو بصمه يعني ايجابيه في حياتي، لانه خلقت مني واحد الشخصيه اللي شويه كتكون فيرم. هي ماشي قاصحه ولكن كتكون فيرم لحد ما. جميل. في الحوار ديالي مع الناس كيقول لك بان عندك واحد الطريقه باش كتهضر، يعني الميساج كيوصل قاصح، كيدوز قاصح، يعني زعما يعني كنجبدو من القلب ديالي، ما كندش نلعب لانني جو با جوي ان رول سي با مون رول. كنلعب الدور ديالي في الحياه بلا سبونتانيتي ديالي، بالتلقائيه ديالك، التلقائيه ولا بالتلقائيه باش الانسان، لان الانرجي ديالك الطاقه ديالك كتوصل للاخر. نعم. ما يمكنش انت تبدا تلاعب امام الاخر لانه غيعاقبك، غادي يفهمك، غادي يعرفك بانك انت ماشي اونيت. ملي كتكون سبونتاني وكتكون صدوق في الكلمات ديالك، لان الكلمات مخلوقات. ملي كتطلقها لواحد الانسان كتوصلو كيحس بك بانك انت باغي ليه الخير، باغي ليه شي حاجه اللي باغي تفيدو بها، باغي تعاونو بها. وهذا هو المبدا ديالي انا في الحياه. دائما كنحاول نبارطاجي الحوايج الزوينين، نحاول الناس اللي كيكونوا اونتور دو موا، اللي كيكونوا بجنابي، كنحاول نزيدو كلنا نزيدو الامان، نزيدو كلنا نزيدو نوعاو، نزيدو نفهمو، نزيدو نكبروا بشي حوايج اللي هما زوينين. حيت علاش؟ لان الاستمراريه اخي، الاستمراريه راه هي حنا شنو كندوزو للاخر لي جينيراسيون الاخرين. يعني حنايا ما يمكنش نكونوا حنا انانيين مع نفسنا ونخليو غير هذاك الشيء عندنا حنا، يعني باش نستافدوا الاخرين اللي جايين باش تكون الاستمراريه بالحياه. ممتاز. يعني كل ما كنعرفوه اي حاجه كنعرفوها في حياتنا
لازم ندوزوها لوطخ جينيراسيون باش لوطخ جينيراسيون تيجي تخدم نفس الخدمه مع لوطخ جينيراسيون، وهكذا الامور كتبقى غاده باش الحياه تبقى تسالم على الناس اللي جايين من بعدنا، حيت حنا دايزين. نعم. يعني ينقطع عملك من ثلاث. صحيح. كيقول لك ينقطع عملك من ثلاث: صدقه جاريه، علم ينتفع به، ولد يدعو لك، ولد صالح يدعو لك. هذوما ثلاث حوايج الانسان خاصو يخدم عليهم. نعم. لان الحياه دايزه، كلنا غادي ندوزو، كلنا غادي ولكن اشنو خليتي في هذه الدنيا؟ شنو هي البصمه اللي خليتي الناس يتذكروك بها؟ نعم. يعني الانسان هذه الحياه خويا. نعم. في هذا السياق يعني كاين حكماء اللي بعضهم قالوا الفكره اذا بقات عندك راه ماشي هو هذا، خص الفكره تبلغها الى الاخر لكي تنجب لك افكارا. الفكره ما كتبقاش جامده، اذا كانت جامده لا تنتج شيئا، ولكن اذا كانت فكره متحركه جميل. فهي تعطي وكتخلق افكار. عندك مازال علاقات مع ابطال مغاربه في الرياضه؟ نعم اخي، لا الحمد لله دائما في الميليو، دائما كان عندي علاقات في المغرب ولا هنايا ولا هي دائما يعني، حيت الهدف ديالي هو الرجوع الى البلد، وان شاء الله ندرب تما في البلد باش حيت لي كاليتي اللي الناس المغاربه لي كومبيتون مغاربه يرجعوا للمغرب ويعاودوا يخدموا ويديفلوبيو بالسبور. فهمتي، في اي دومين لازم الانسان يحاول يطور لي كومبيتون ديالو، ويحاول يخدم من الحوايج زوينين باش يزيد الناس الاخرين المغاربه ديالنا يستافدوا منه ويستافدوا من التجربه ديالو. ولكن بالنسبه للعلاقات الحمد لله عندي علاقات، العلاقات الرياضيه يعني. نعم. خاصه اللي لعبتي معاهم واشتركتم في كرة القدم. كرة القدم راه هي واحد الانتام اللي هو يجمع الناس. نعم خويا، نعم، هذا الشيء كلامك صحيح، لان كرة القدم ماشي حاجه اللي هي ولات افيون الشعوب. خاصك تعرف بان كرة القدم شي حاجه اللي هي كتجمع، كتفرح او ميم طون وكتبكي او ميم طون. لان شي حاجه اللي دخلت عندنا في السوسيال في المجتمع. نعم. دخلت عندنا ولات شي حاجه اللي هي ضروريه، لان الانسان ولا كيفرح بها، ولا كيدوز بها الوقت، ولا دخلت في الكوتيديان. خاصه ولا الثقافه اللي حنا وصلنا لها معطلين شويه، ولكن الحمد لله الان دابا ولا الثقافه، لان الناس ولات كتشتغل وكتقول بان كدير بروغرام بان غتمشي في العشيه، بحال الثقافه الانجليزيه، بحال الثقافه الفرنسيه، الثقافه الاسبانيه، عندهم واحد الثقافه اللي داخله في الكوتيديان، داخله في الاقتصاد، الكره. اكيد. لان المانيا في الحرب العالميه الثانيه قبل سي محمد انت رياضي كتسمع الموسيقى، قطع موسيقيه. ما هي الاغنيه التي تختارها لمن يستمعون اليك وانت بطل رياضي؟ اي اغنيه اللي تعجبك وتقدمها للناس اللي غادي يتذكروك ويقولوا السي محمد رضواني راه في كندا، وراه هو اللي كيتكلم دابا في الاذاعه وكيحكي على واحد المراحل اللي هي مهمه واللي هي ذكريات اللي هي منتجه لمسيره يعني بناءه. ما هي الاغنيه التي تختار؟ نعيمه سميح. جرحي يا كجرحي، الفنانة الكبيرة نعيمة سميح على أمواج إذاعة طنجة المتوسط. أهلا وسهلا من جديد الأستاذ محمد رضواني، الفائز بالجائزة الذهبية في كيبيك في كرة القدم بطبيعة الحال. ماذا تستحضر من أول فريق لعبتي فيه اللي هو اتحاد المحمدية؟ وي
وي خويا، اتحاد المحمديه فريق ديالي اللي انا ترعرعت فيه، والفريق ديال المدينه ديالي اللي كنحبوه بزاف. هذا الفريق هذا كنتمنى ليه التوفيق في المسار ديالو. كنتمنى من المسؤولين يديروا من الجهد ديالهم باش هذا الفريق يرجع للاوج العطاء ديالو. كنتمنى من المدينه مجلس بلدي والجهات يعاونوا هذا الفريق هذا. نعم. لانه فريق اللي ما خصش الانسان يكون اناني في العطاء ديالو. نعم. خصنا نعطيو المدينه ونعطيو السبور، لان السبور هي شي حاجه اللي ماج اللي كتبان بها البلاد. نعم. لان اي حاجه صغيره كنبداو بها اذا غنوصلوا لشي حاجه كبيره. كنتمنى التوفيق للجميع والتوفيق للسيد محمد الشواه. شكرا جزيلا. والمحمديه بطبيعه الحال تخرجوا منها ابطال كبار في كره القدم، نجوم كبار. نعم اخي، نعم يعني نعم. ما كيتنساوش لا ما عمرهم غيتنساو. ولا جبت لك الاسامي اخي، قول لي من الاسماء الكبيره التي تستحضرها من المحمديه؟ ما خويا شنقول لك، اسماء كثيره وكثيره جدا. نعم. من فريق اتحاد المحمديه ولا من فريق شباب المحمديه انا استحضر قلاوه. أيوة. كنستحضر بيبيه، كنستحضر عزيز ديال الطاس، كنستحضر أيوة. ولد امو من فريق شباب المحمديه. أيوة. كاين فراس، كاين فراس تماما. هذا كاين يعني كاين حدادي، كاين موبيل. يعني كاين ناس اللي هما كبار اسامي كبار. نعم. لان هذوك الناس خلاو واحد الجيل اللي كان جيل ذهبي، خلاو بصمه كبيره. ودابا الان ما بقيناش كنسمعوا. مدينه الزهور كانت مدينه رومانسيه، وباقا غتبقى دائما مدينه رومانسيه. كنتمنى يجيو الرجال اللي باش ينقذوا هذه المدينه وينقذوا السطور ديالها باش تبقى فين تعودنا نسمعوا عليها الحوايج الزوينه. وكنتمنى التوفيق للجميع. شكرا جزيلا، وتحيه للرياضه المغربيه بصفه عامه والكرة القدم المغربية، وإن شاء الله يتحقق مزيد من تألق على الصعيد الدولي بحول الله وقوته. نمشي وسيدي إلى كندا. مشيتي لكندا إن شاء الله، وأنت يعني حزتي على جائزة ذهبية وأفضل لاعب في كرة القدم. إذن كان وجدتي نفسك أنه العالم يعني الإعلامي كيتكلم عليك وبتقدير الآن كندرب كندير التدريب. دابا كدير تدريب، انت الان مدرب. دربت سينيور، دربت ليكيب دي زيكيب سينيور، دربت دابا عندي فرقه ايفانتيان هي في الشامبيونات ديال كيبيك. ايوه. الحمد لله غادي في هذه البريباراسيون. دابا كنعملوا البريباراسيون ممتاز. في لو موا ماي غادي نبداو ان شاء الله. غنبداو البطوله ديالنا ديال الشامبيونات كيبيك اللي كتكون بطوله اللي هي النيفو ديالها طالع شويه. الحمد لله. يعني وكان ديفيزيون، بريمير ديفيزيون، دوزيام، شنو المستوى؟ عندنا الفريق السينيور كتكون بريمير ديفيزيون، وايفانتيان بحال قلتي لي سبوار ديال الفريق الاول. لي سبوار ايفانتيان هما سينيور، ولكن يقدروا تلونسيهم يلعبوا سينيور، ماشي مشكل. مي هما نفس النيفو، حتى هما تريبل ا، حتى هما القسم الوطني، القسم الاول. وانت كتدرب هذا الفريق بطبيعه الحال، ولكن في نفس الوقت وبشكل متوازن عملتي مدرسه ديال لاعبي كره القدم وسميتيها الخطوه الاولى بريمير با. هذه المدرسه كتكون فيها اللاعبين، ولا كتكون فيها اجناس اخرى من كره القدم اللي هي هاللاعب، ولكن كاين ايضا تدريب، كاين حاجات اخرى. لان احنا كنشوفوا غير اللاعب في الميدان، ولكن كاين من مور اللاعب كاين ناس اخرين اللي كيساهموا في انجاح الفريق. معقول خويا، كلامك معقول. غير هو المشروع اللي انا فكرت فيه، هذه مدرسه كره القدم وسميتها الخطوه الاولى، لو بروميير با. علاش؟ لان لا كوميونيتي بازيت على لا كوميونيتي ماروكان ولا لا كوميونيتي مغربيين كلها تقريبا كيجيو عندنا، كيجيو باش علاش كنعطيو حنا اللعاب كيجيك يعني بحال درتي ماده خام، كيجيك ماده خام. كيفاش كتعطيه كيفاش يتعلم، كيفاش يلعب لي باس، كيفاش يلعب لو سون. كتعلموا التكنيك اللي غادي يلقاه من هنا واحد 3 سنين 4 سنين. كتوجدوا كيفاش غادي تعطيه لا باز
لي باز ديال كره القدم، كيفاش غادي التحرك في الميدان، يتحرك، كيفاش يهز راسو، كيفاش يلعب السونتر، كيفاش يدير ان تير. كتعلموا كاع هذاك التكنيك اللي غادا تعطيه ليه، اللي غادي ينفعوا من هنا لواحد 3 سنين، حيت كيجي الدري عنده 5 سنين 6 سنين 7 سنين 8 سنين، ملي الدري كيبان لك فيه الضوء هذيك الساعه كديري كاتيجوري اخرى، كتبدا تعطيه شي حوايج تاكتيك، دير لي لا فورماسيون، كديروا لي لا فورماسيون. الدري كيفهم كيفاش يتبلاصا في التيران، كيفاش يهز عينو، كيفاش يلعب كوليكتيف، كيفاش يغاني الديال ديالو. هاد الحوايجات كلهم كنحاولوا نخدموهم مع الوليدات باش الدراري يكونوا كاليفي يلعبوا مع لي زيكيب ديالهم، حيت حنا عندنا ايكول، ما عندناش فريق، عندنا ايكول اللي كنخدموا انديفيديالمون مع لي جوار، وكنحاولوا نديفلوبيو لي كومبيتونس ديالهم باش يكونوا مزيانين بالنسبه للفرق ديالهم. دابا كرة القدم في العالم كله كاين، لم يعد مقتصرا على الرجل، كاين كرة القدم النسوية حتى هما، كاين النساء كيلعبوا كرة القدم. واش هذه المدرسة ديالك فيها ايضا نوع من الاختلاط الكروي، كتدرس الطرفين ولا تقتصر فقط على الذكور؟ لا، ما كاينش فرق عندنا، ما كاينش عندنا فرق، عندنا كلشي كيجي كيلعب الكرة، كلشي كيجي يتروف لو بليزير، كلشي كيجي كيبارطاجي معنا هذاك لو سبور اللي كنديرو، كلشي كيجي يتعلم. ما عندناش مشكل، ما عندناش حنا فرق ما بين. حيت انا راك عارف انا واحد الثقافه عندهم هنايا، راه الدريات كيلعبوا اكثر من الدراري هنايا في هذا كيبيك، يعني ولا بروف انهم راه تقريبا كيمشيو حتى الفينال في لا كوب دي موند. الدريات البنات عندهم يعني عندهم واحد الثقافه، لان الكره كتوريونتي، كتونكادري، ما كتخليش الانسان يخرج للانحراف، يعني دائما كتخليهم في السبور دائما مريض، دائما ديسيبليني، لان الكره بالثقافه ديالها ما فيهاش غير جري، فيها كاينين دي برانسيب، كاين ما كتكونش اناني، كتعلم كتلعب طراباي اون ايكيب، كاين بزاف ديال الاوتونومي، بزاف ديال الحويجات كيتخدموا وسط الكره، يعني نقول وسط السبور كيتعلموهم. كتعلم كيفاش تولي تعتمد على راسك، كيفاش تولي تحمل مسؤوليتك، فوالا تحمل مسؤوليتك، بزاف ديال الحويجات باراليل. انا في هذا الاطار حاولت نمشي نخدم لو ديفلوبمون بيرسونيل، مشيت كنقرا باش نتعلم كيفاش نتعامل مع لو كومبورتمون ايمان، كيفاش نولي السلوك البشري. وهنا نفتحوا قوس، راه عندك كتعطي دروس اخرى في التنميه البشريه بشكل اخر، يعني السلوك الايجابي، يعني كيفاش الانسان يكون ايجابي في حياته، ما يكونش سلبي، كيف يكون ايجابي. نعم عندك هذه الدروس هذه يعني كتعملها. وي اخويا هادشي انا صافي. وبغيت نغير نسولك يا استاذ على علاقتك مع المغاربه ديال كندا بصفه عامه وكيبيك بصفه خاصه، هاد يعني كيفاش كتقدم للناس الشباب اللي كيجيو يدرسوا عندك او كيسمعوك في الفيديوهات في الدروس اللي كتعطي والتكوينات اللي كتعطي، كيف يتعامل الناس معك المغاربه يعني في الخطابات اللي كتقدمها، الدروس اللي كتقدمها، سواء من حيث الرياضه ولا من حيث نقولوا هذه اللي التنميه البشريه بالشكل الايجابي اللي كتقدمها بها؟ والله العظيم الا الحمد لله، يعني عندي ريزو اللي هو كبير جدا. هاد لو برودوي اللي وليت كنديرو، وليت كنبارطاجيه مع الناس، لانه يتفاعلون معها بطريقه اللي هي ايجابيه، والناس فرحانين، لان شي حاجه اللي جديده اللي كتعتبر بالدارجه العربيه، بالدارجه ديالنا، يعني كتوصل لهم المعلومه لاقصى درجه، لان كاين ناس ساكن باللغه العربيه ما كيوصلش لهم الميساج. يعني انا ما كنتعاملش غير مع المغاربه اللي كاينين هنا. نعم. المغاربه اللي كاينين هنا لان ربما كيكونوا شويه في نيفو الوعي ديالهم كيكون شويه طالع شويه، يقدر يفهمك، فهمتي، الا هضرتي معاه باللغه الفرنسيه ولا لا غيفهمك. اما انا الميساج ديالي انا كنبغي نتوشي كاع الشرائح، كاع اللي في المغاربه اللي كاينين في المغرب، ولا المغاربه اللي كاينين هنايا، ولا المغاربه اللي كاينين في الغربه. يعني هاد لو تيم اللي باغي نعطيه انا، باغي ندرج بالعربيه والمعلومه توصل لاي بيت، لاي دوار، لاي منطقه، باش هذيك المعلومه تقدر تفيد شي واحد يقول لك الله يرحم الوالدين. يعني انا ما عنديش شي انتيري من وراء هذا الشيء، ولكن الانتيري الوحيد ديالي هو لو بليزير، ان ملي كتشوف واحد الانسان تتيه بشي حاجه، عطيتيه شي حاجه، ضفتي ليه شي حاجه في حياته، لان كتبغي
انا في حياتي كنبغي الناس يكونوا ناجحين، نبغي الناس يكونوا فرحانين، نبغي الناس يكونوا زوينين. جميل. ونيفو المغاربه هنايا حنا الحمد لله سوليدار هنايا، المغاربه زوينين، المغاربه هنايا يتفاهموا مع بعضياتهم. كاين واحد الثقافه اللي ولات زوينه دابا، اننا ولينا كنتجامعوا في العيد، كنتجامعوا في كاع لي زيفينمون ديال العيد العرش، على كنديروا بحال في الصيف كيتجمعوا كيديروا بحال دي كيوسك وداكشي في دي بارك وداكشي، وكيجيبوا الناس يجيبوا وليداتهم. يعني ولات واحد الثقافه ديال الانفتاح، ولات ثقافه المحبه، ولات واحد الثقافه ديال التعاون. وهذا الشيء اللي خاص، هذا الشيء اللي خاص، لان هذا الشيء هو اللي كيخلي المحبه تكون كتسيركيلي ما بين الناس وما بين المغاربه، باش نوليو كنتوحدوا بالكلمات الزوينه. ما يبقاش هذاك الكلام الخايب والكلام اللي كنهضروا على بعضياتنا، وداك الشيء هو اللي كيقدر يشتت المغاربه مع بعضياتهم. الحمد لله عندنا واحد اللونغاج اللي ولا زوين ولا بوزيتيف، لان الناس وعات والناس فهمات بزاف ديال الحويجات، وهذه الحويجات الا هما كيعطيو الا اضافه بالنسبه للمغاربه جميعا في العالم. شكرا جزيلا الأستاذ محمد رضواني، الرياضي المغربي المتألق والأستاذ في التنمية البشرية وفي السلوك الإيجابي بالديار الكندية. شكرا جزيلا لك.